العبرة اذا انا، واعوذ بالله من كلمة انا، راني هنا واقفة قدامك وكملت، انت تقدري وتكوني خير مني. وشتي كاع المشاكل هادوك، والله العلي العظيم لو كان انت ما تكونش عندك الارادة والقوه والعزيمة وتكوني capable وتكوني فحله وقد روحك، ما حتى حاجة في حياتك ما حتسقم. من الاخر، انت المسؤولة على كل حاجه، على كل حاجه. كل واحد واش دارو ربي امتحان في هذه الحياه، يا تاكسبتي الامتحان تاعك تخدمي فيه وتنجحي، يا تروحي ترقدي وترودوبلي، تقعدي غير ترودوبلي. ربي سبحانه يمد معارك الكبرى لاقوى جنوده. اذا كنتي جنديه قوية راح تستمري. شوفي، الحياة ما تستنى حتى واحد، ما راحش تستناك، صدقيني ما راح تستناك. الا راكي تخمي باش ديري حاجة وفلان وفلانه واش يقولوا لو كان ندير هذيك الحاجة وما نعجبهمش وما يرضوش عليا ولا راهم يقولوا عليا ولا، اقعدي تخمي فيهم، صدقيني غير هما الاولين اللي يروحوا يخلوك في المصيبة الاولى، هما الاولين اللي يغلقوا عليك الباب وما يزيدوش يشوفوا فيك، ولا عيطوا لك هاو شي هاي عيني. لا تخمي في الناس واش يخموا فيك، الناس راهي تبدع وتافونسي وانت مازال كي تخمي في فلان واش راح يخمم فيك كي ديري الحاجة اللي تحبي. نوضي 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 نوضي. الا انا قدرت وراني نهضر ونضحك وتسامحت وتصالحت وفريتها ووزنت طاقتي وافونسيت، انت تقدري خير مني. نوضي نوضي نوضي، ارمي على روحك الغبرة كنفضيه ونوضي جيبي la liste هكا نستفوا فيها شوية العباد اللي ما ندوهمش معنا 2022. ما كان له رحلتكم تنتهي في كوكب 2021، ما كاش وين تروحوا معنا. ال toxique خلينا منهم. كل حاجة toxique راهي في حياتك تخلصي منها. غلقي الباب وبداي planning، واش راح ندير، واش راح ندير، واش راح نافونسي، واش لازم نسقم، واش لازم ندير لروحي، parce que واحد ما حيخمم عليا. نهار نجوع واحد ما حيوكلني، ونهار نبكي واحد ما يجي يمسح لي الدموع. نوصيكم حاجه، حذاري ثم حذاري تعمروا قلبكم بالكرة ولا الحقد على انسان. اللي تحب تخرجوا من حياتك خرجوا، بصح ما تحقد عليه، ما تكرهوا. هذه نصيحة باش تعيشوا في سلام داخلي. ما تحقد.